شوفوا هذا الفيديو، خصوصا البنات اللي كيديروا الحنة الكحله. شوفوا هاد السيدة اشنو طرا ليها. وخسرت عليها زبالة فلوس، وراه باقا كضرني دابا، وكنتمنى حتى شي حد ما يديرها. وكنطلب الناس اللي كيديروا الحنة الكحله يبعدوا منها، والناس اللي كيصاوبوها للناس يحيدوها، ما يبقاوش يديروها كاع. خطره ملي مشيت لعند الطبيب قال لي راه دا راه ماشي هذه ماشي حنه، هذا راه سم اللي داروا لك، لانها هي باش تولي كحلة تيديروا فيها واحد ال produit chimique، وهذاك ال produit chimique هو اللي تيدير هكا. المهم كنطلب من الاخوان ان حتى شي حد ما يديرها، لانني انا راه شنقول لك خسرت 20 درهم باش نقصت، وخسرت زبالة فلوس باش شريت الدوايات، زبالة فلوس باش شريت الدوايات باش نتعالج، كينات لي باري وهذا الشيء، غير اللي شفتوش الدوايات. وكنتمنى اللي شاف هذا الشيء ينصح اي واحد وبارطاجيو الاخوان، وكل شيء توصل هذا ال message، بغيت يوصل لكل شيء. انا بغيت يعني انا كنقول للناس انا وقع لي هادشي، ما بغيتش كلشي يوقع لي هذا المشكل. المهم ماش نقول لكم، ما بغيتها حتى شي حد، وشكرا.